مرحبا بك معنا. الله يسلمك اختي العزيزه. واش راك، الصحة بخير؟ لاباس الحمد لله، ça va، انت bien؟ الحمد لله يا ربي. سؤالنا الاجتماعي العدد اليوم يقول: ما السن المناسب للزواج بنظرك؟ بالنسبة لك ما هو السن المناسب ولا الأمثل للزواج؟ يعني انت بالك شحال كان يكون في عمرك باش تقدر تتزوج؟ من 24 ل 25، ça dépend اختي، راك تعرفي الدنيا هذه صعيبة بشوية بشويه، مع كل واحد وكيفاش ظروفه، كاين اللي خدام، كاين اللي ماشي خدام، سكنه، ونساء ولا يشرطوا بزاف، ça dépend. انا واحد من الناس، السن المناسب ليا 25 حتى ل 30. يعني من سن 25 سنة تبدأ تخمم في الزواج؟ اي والله، حتى ل 30 سنه، ça dépend الواحد هو وتاويله، هو خدمته، هو وش يدير، ماشي يجيب بنت الناس ويزيد تعذب معاه، هو déjà تلقاه معذب ويزيد يعذب بنت الناس معاه، problème. صافي، كل واحد وكيفاش. وانت الآن شحال السن ديالك؟ بديت تخمم في الزواج ولا مازال؟ نعم، بديت نخمم في الزواج، عندي واحد 3 سنين دوك، انا عمري 23، بغيت نتزوج صغير، وكل واحد وكيفاش يبغي يتاويله. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. 23، 23 تبدا تخمم تخطب، دير حياة، تبدا تخمم للعرس. 25 ممكن تعرس، 25 حتى 30 مناسب للزواج. الفوق نحن عدو البنات يشوفوا غير الصغير، ما يشوفوا كبير ما. يعني انت هل الآن بديت تخمم للزواج ولا مازال؟ او مازال صغير، ما عنديش والو، لازمتني طوموبيل، لازمتني انا نعرس، لا درت عشت حياتي معناها. طويلة الأعمار إن شاء الله يا ربي، وإن شاء الله ربي يلحقك إن شاء الله وين تتزوج وتدير العائلة إن شاء الله يا ربي. بالنسبة لي انايا 27، 28، 28. تخمم تتزوج ولا تتزوج فيه؟ نتزوج، نخمم نتزوج 25 هكا، يكون في عمري 25 سنة نخمم الساعة، دوكا راني نخمم اذا نتزوج. دوكا شحال في عمرك؟ في عمري 19 سنه. الله يبارك، طوالة العمر إن شاء الله. يعني من دوك بديت تخمم في الزواج؟ اه، من دوكا ولا من دوكا ان شاء الله. يعني السن المناسب اللي تتزوج فيه هو من 25 سنة وراح تبدا تتزوج. من تماتيك وراح، 25 سنة وراح. ان شاء الله يا ربي، ربي يوفقك ان شاء الله. سؤالنا الاجتماعي العدد اليوم يقول: ما السن المناسب للزواج بنظرك؟ بالنسبة لك ما هو السن المناسب لك اللي تبدا تخمم فيه في الزواج ولا من بعد après تتزوج فيه؟ Bon، في وقتنا الحالي les jeunes، زعما نحكي لك les jeunes بصفة عامه، السن المناسب للزواج، شوف، هي 26، généralement يبدا يخمموا باش يتزوجوا، parce que على حسب الوضعية اللي راهي والبطالة وامورات وكاع، ما انسان 26 هذاك في بلادنا هذاك وين تا يبدا زعما يبني في روحه. تما السن المناسب للزواج في نظري للشباب في الجزائر 30 وطلع. بالنسبة لك يعني 32 سنة تبدا تتزوج؟ انا بالنسبة لي زعما في راسي، في عمري 25 سنة من طوالة العمر ان شاء الله. الله يسلمك اختي، منا على 4 سنين ان شاء الله باش نبدا نخمم، ماشي باش نتزوج. مازال ما بديتش تخمم؟ مازال مازال، ان شاء الله. Bon، دوكا نحكوا على بكري ودوكا ماشي كيف كيف. بكري الراجل كان 21 سنة يتزوج، 22 سنة يتزوج، كان 18 راجل مسؤول في الدار وكاع. ودوكا كي تشوفي كيفاش راهي، 24 سنه، 23 سنه، مازال صغير وكي تعرفي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي يلحقك وتتزوج وتدير العائلة كما شاء الله. حابها وتستقر ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا رب. بالنسبة ليا من 25 حتى ل 30، من 25 حتى ل 30، parce que البنادم معناها يكمل قرايته، بالك ما كان تخرج، اذا كمل قرايته هذه يخرج في ال 20 ياك متخرج ولا ما باليش، يشوف روحه معناتها يكمل قرايته، يدبر خدمه، الى ما عندوش هذا، الى دارهم عندهم ولا كشي يريقلي روحه، الى ما عندوش يدبر خدمة بشوية بشويه، 5 سنين ولا 4 سنين يريقلي روحه باش يبني دار، حتى باش يجيب عائله، بشوية بشويه. ديك هي 5 سنين، اربع يعني سنين. انت من سن 25 سنة تبدا تخمم في الزواج، والسن اللي بالك تتزوج فيه؟ انايا باذن الله دوك عمري 22. العمر ان شاء الله. سلمك. في ال 24، 25 باذن الله. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يوفقك ان شاء الله يا رب.